السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ ماما مليكة. اليوم جبت لكم وصفة جديدة اللي هي الماربل كيك. وصفة الكيك بشوكولاتة بيضة وشوكولاتة بنية. وصفة كتير طيبة وشهية. حبيت أشاركها معاكم. إن شاء الله وصفة اليوم تنال إعجابكم. تعالوا معي نشوف مع بعض المقادير وطريقة التحضير، وأتمنى لكم فرجة ممتعة. نشوف مع بعض مقادير الكيك ماربل شوكولات تبعنا، كيكة الشوكولاتة مع بعض. في عندي 300 جرام من الطحين تاع الكيك، إذا متوفر مش متوفر فيك تستعملي العادي. عندي 200 جرام من السكر. في عندي 200 جرام من الشوكولاتة الحليب، فيك تستعملي المرة. أنا عاملة سمي سويت شوكولات هذه عنا. وفي عندي 150 جرام من الزبدة غير مملحة، طبعا درجة حرارة الغرفة. في عندي 100 جرام من الشوكولاتة البيضاء. في عندي 4 بيضات، فصلت صفار البيض عن البياض. في عندي خميرة كيماوية 14 جرام. في عندي 14 جرام من سكر الفانيلا. وفي عندي ربع معلقة من الملح. وعندي 3 معالق كبار من الحليب. هذه هي كل المقادير اللي بدنا اياها اليوم. بدي اورجيكم الخميره. هذا كيس الخميره الكيماويه بيجي 14 جرام، نفس الشيء سكر الفانيلا 14 جرام. تعالوا مع بعض نشوف كيف بدنا. اول اشي بدنا ندوب الشوكولاته بحمام مائي اللي هو البان ماغي. هيا في على النار حطيت كزرولة فيها مي بس علقة، وحطيت فيها صحن ازاز ما يكون قريب من المي تغلي. هلا بدنا ندير الشوكولاته تبعتنا. هلا بدنا نحركها لحد ما تسخن، بعدين نحركها شوي شوي لحد ما تسيح. شايفين كيف بدأت تسيح؟ احنا نحرك شوي شوي، نحس انه هيك دابت، نضلنا نحرك شوي شوي. الشوكولاته تبعتنا ساحت، بدنا نقيمها ونحطها بصحن. هلا بدنا نحط اول اشي في بول، بدنا نحط الزبده تبعتنا وبدنا نخلطها شوي، نشغل عليها. هلا نضيف السكر. هلا بنضيف السكر تبعنا ونحرك شوي شوي على سرعة متوسطة. هلا نبدأ نضيف صفار البيض واحدة واحدة. هلا بنضيف 3 معالق كبار تاع الحليب. ونضيف الفانيلا ونعاود نخلط على سرعة متوسطة. هلا بدنا نقشط كل الجناب. ونعاود نخلط شوي. خلص هيك الخليط تبعنا جاهز. هلا بدي اضيف عليه طحين، بس ما بدي استعمل الخفاقة الكهربائية، بدنا نستعمل ايدي. هلا بدي اورجيكم كيف بدنا نسوي. هلا بندير طحين شوي شوي ونحرك. نضيف شوي، طبعا نضيف الخميرة مع الطحين.
هلا كمان شوي. هلا الخليط عنا جاهز. هلا بدي نعمل بياض البيض وبعدين نخفقه وبعدين نطلعه وبعدين نضيفه. هلا بدنا نحط بياض البيض، 4 بياض بيض، وبدنا نحط عليهم ربع معلقة ملح. وهلا بنشغل عليهم الخفاقة الكهربائية لحد ما نطلعهم يصيروا متماسك زي التلج. شايفين؟ هيك بدنا اياه. طبعا بدك تطولي بالك لحد ما يصير ايش؟ زي هيك زي التلج. شايفين كيف لو قلبناها ما بوقع؟ شايفين؟ هيك بدنا، هيك بكفيه. هلا بنجيب خليط الطحين تبعنا وندير شوي شوي. هلا نقلب من تحت لفوق بشويش، ما بدنا نخرب الفورم تاع البياض البيض. خلص انا ما بدي هيك كتير اخلطها، خلص هيك بكفيها. زي ما قلت لكم هيك بنقلب من تحت لفوق، من تحت لفوق. خلص هيك الكيكه تبعتنا جهزت. هلا بدي اقسمها بصحون على اساس احط الشوكولاته البيضاء والشوكولاته السوداء. العجين بدنا نضيف الشوكولاته تبعتنا اللي دوبناها مع بعض. هلا بدنا نخلطها. على فكرة انت فيك تكتفي بهذا الخليط الكيك ابيض فانيلا زي ما هو مع الشوكولاتة، بس هاي الزيادة هذه مني انا عشان بحب الشوكولاتة وبتطلع على فكرة كتير طيبة وكتير هيك ريتش. هلا بنضيف الشوكولاتة البيضاء 100 جرام. ان شاء الله ببقى احط لكم المقادير كلها بصندوق الوصف بالكاسة وبالجرام. هذا هو القالب اللي بدنا نستعمله للكيك. هلا بدي ادهنه بالزبدة. هيني حطيت معلقة طحين. هيو بعد ما دهنتوا الزبدة وطحين هلا بدنا نحط بالمعلقة الخليط الأبيض، معلقة من الخليط الأبيض. ومعلقة من الخليط البني. معلقة من الخليط الأبيض. طبعا الخليط الأبيض الفانيلا أكتر من الشوكولاتة.
هيا بعد ما حطيت الخليط تبعي في القالب، طبعا انا كنت بسخن الفرن من قبل على 350 درجة فahrenheit اللي هي 180 سلسيوس، وبتاخد معانا من 30 ل 40 دقيقة. طبعا على حسب فرنك، بدك تفتحي وتحطي فيها التوت بيك وتشوفي اذا هي نشفت او لساتها. برجع لكم ان شاء الله، خليكم معي لا تروح. هي الكيك تبعنا بعد ما طلعناه من الفرن، اخذ معي 40 دقيقة بالضبط. فحصته لقيته جاهز. هلا بدي اخليه يبرد شوي، بعدين اقلبه وارجيكم كيف بدي اقدمه. خليكم. هي الكيكة بعد ما صارت درجة حرارة الغرفة. هلا بدنا نرش عليها بس السكر ناعم، بيعطيها هيك شكل حلو. وهذه هي كيكتنا بعد ما جهزت. أتمنى وصفة اليوم تنال إعجابكم، وشكرا على مشاهدتكم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك والشير مع الأصدقاء، وشكرا لكم. إلى فيديو قادم إن شاء الله.